السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الليسون 6 تاع لا فورماسيون ديفلوبمون اندرويد اللي حيكون اليوم ان شاء الله على اللونغاج جافا. داكور، دونك مورنا حكينا لي ليسون اللي فاتو على الفرونت تاع لابليكاسيون اللي هو خدمناه بالاكسامل، حكينا على الحاجات تري امبورطون فيهم وفهمناهم ان شاء الله. دونك بقاونا شويه حاجات فيهم مش بزاف شويه، مي باش نبراتيكيهم في اندرويد ستوديو لازم نكونوا نعرفوا شويه لونغاج جافا. داكور، دونك حنروحوا لجافا نقراوها شويه في الليسون تاعنا تاع اليوم، بعدها نعاودو نرجعوا نديرو ليكسامل بلس جافا لي دو في اندرويد ستوديو كيف يطابليكا. اوكي، دونك قبل ما نبداو فيها لازم نعرفوا بلاصتها وين تجي جافا. كي نروح اندرويد ستوديو اب عندي جافا. داكور، هنايا الاولى خاطر قلنا لي دو هادو تاع التيست هادو تاع اندرويد متمشيوهمش، دونك ندخلو في مين اكتيفيتي. داكور، هذه هي الكلاس تاعي وما تحوسوش تفهموش معناها كلاس باسكو دوك شويه حنا وصلوا لها، ما تقلقوش روحكم برك. دونك نروحو للكور تاعنا ونبداو. بسم الله. عندنا انتروداكسيون. جافا utilisé pour les applications موبيل كيما راح نخدموهم حنا دوك، les applications bureautiques des applications web معناتها مام في الويب نقدر نخدم بجافا بيان سور، لي سيرفر ويب اي سيرفر دابليكاسيون دونك لي سيرفر ثاني يحتاجو لونغاج جافا، لي جو نخدم لي جو ثاني نقدر نخدمهم بجافا، كونيكسيون لا باز دوني دونك لا باز دوني ثاني عندها ريلاسيون مع جافا اي بيان بلوز انكور. داكور، نروحو بريميرمون نبداو جافا كومنت. كيف نخدمو جافا كومنت؟ ندير كومونتير. إذا كان الكومونتير هذا فيه لين وحدة برك عندي دو سلاش this is a comment. داكور، مي إذا كان ملتيبل لين واش ندير؟ سلاش إطوال، نكتب الكومونتير تاعي شحال حبيت يخلص بإطوال سلاش. نروحو نبراتيكيوها. داكور، نروحو نديرو ستوديو. بون باغ إكزومبل حاب نكتب لين وحدة. داكور، دو سلاش this is a comment. اوكي، واش صرا عطاني لاكولور كري هذيا بلي كومونتير بلي ما اكزيستيش، بلي محسوب ما يقدرش يدخل في لي فونكسيون تاعي. داكور، جوست يعاوني انا نشوف لي فونكسيون نفرق بيناتهم برك. اوكي، كي نجيو نكتبو نزيد باغ اكزومبل this is comment. داكور، هادي هي السنتاكس تاعو كيكون لي. فهمنا شنو هو الكومونتير؟ نزيدو نروحو حاجة أخرى إن شاء الله. فاريابل، واش من لي فاريابل نسحقوهم في لونغاج جافا؟ اوكي، بريميرمون عندنا string. واش هو string؟ store text such as hello string value are returned by double equal. واش معناها؟ معناها string هو text par exemple hello، واش يجي لي التكست هذا اونتر وشنو؟ اونتر لي غيومي هادوك. داكور، اونتر لي دو غيومي هذا واش حاب يقول string. دونك التيب تاعو string هو text. اوكي، بعدا عندنا int integer. واش هو الانتيجر؟ store integer one number كيما ندير number without decimal معناها ما فيش لا فيرغول such as 123 عندنا هنا or moins 123. داكور، float. واش هو الفلوت؟ نقدر نقولو هو تقريبا كيما الانتيجر مي واش هو ويل ديسيمال. داكور، يدي النمبرز بصح اللي فيهم ديسيمال. عندنا هنا 19.99. دونك هذا هو الفلوت. char اللي هو كاركتر. واش هو الكاركتر؟ so single character such as a or b. char value are joined by single character. واش معناها؟ معناها الكاركتر هو كيما نقولو الفابي حنا ا ولا بي باغ اكزومبل نيمبورت كال الفابي يقدر يكون هنا. عندنا سترينغ هو فيه دو كيامي اونتر لي دو كيامي مي الكاركتير نو اون سول باك ماشي لي دو. داكور، عندنا دانييرمون نحكيو على البولين. واش هو البولين؟ so value with two states true or false. دونك البولين يقدر يدير true ولا false. هذا مكان لي فاريابل تاع جافا. نقرا شويه دوكا نافونسيو بعدها. جافا داتا تايب. واش معناها داتا تايب؟ التيب تاع لي دوني تاعي بون كي قلنا هنايا انت و فلوت. كاين حاجات برك زايدين باغ اكزومبل انت كي يكون عنده واحد لا ليميت
كي يكون كي يفوتها نقدر نسميو حاجه اخرى. ميم الفلوت كي يفوت واحد لا ليميت نقدر نسميو حاجه اخرى. دوك نراها. اوكي عندنا الميامو البايت. الفاريابل تاعنا نقدروا نحطوه بايت وين كي يكون السايز تاعو 1 بايت برك. داكور كي يكون فيه بايت واحد، والبايت واحد شحال فيه من اوكتي 8. اوكي store whole number from من 127 حتى moins 128. داكور عندنا ثاني شورت نقدر نسموه شورت. هذا اللي يكون اقل من انت نقدر نسموه شورت كي يكون فيه 2 بايت. store whole number from moins 32768 حتى ل 32. داكور بعدهم الانت اللي هو انتيجر فيه 4 بايت. اوكي كي يكون مديباسي هاد لا ليميت تاعو هنا نقدر نسموه لونغ. واش معناها لونغ؟ معناتها هو انت مي فيه 8 بايت. اوكي هذا هو اللونغ. بعدها كاين الفلوت اللي هو قلنا ديسيمال فيه 4 بايت. داكور دونك هو كيما الانت بصح ديسيمال بايت. دبل اللي هو الفلوت مي ماشي 4 فيه 8 بايت. داكور some fraction numbers division for storing 15 decimal. داكور دونك دبل هذا هو نفسه كما نقولوا الفلوت مي ماشي 4 بايت فيه 8 بايت. اوكي بعدها عندنا البوليان فيه بيت واحد بايت. sort true false value معناها بيت واحد 0 ولا 1. اذا 0 false 1 true. داكور كاركتر التالي اللي فيه 2 بايت sourcing character letter دونك كاركتر واحد برك. داكور هذا هو نفوتوها. عندنا بعدها ديكلاراسيون ولا لا كرياسيون دو فاريابل. كيف تكون لا كرياسيون؟ عندنا السينتاكس تاعها. عندنا نديرو التايب بعد نديرو الفاريابل لو نون تاعو ايكال لا فالور تاعو ايكال لا فالور اذا حبيت انا نينيسياليزيه. دونك قادر ما نينيسياليزيهش. داكور ما نعطيش ما نينيسياليزيهش هنا نينيسياليزيه في لي فونكسيون اللي حابهم انا. نعطيو دي زيكزومبل تيب انت فاريابل لو نون تاعو ماي نمبر ايكال لا فالور تاعو 5 فلوت ماي فلوت نمبر ايكال. برك كاينه حاجه عندنا الفلوت والدبل اللي دو يخلصوا. اذا كان فلوت يخلص بالاف مينيسكول واذا كان دبل يخلص بالدي مينيسكول. داكور كاركتر ماي لتر دي بوليان ماي بوليان ترو string دونك قلنا اونتر لي كيومون نكتبو تكست تاعنا هذا. اوكي معليش نتستو حاجه فيهم برك في اندرويد ستوديو باش نفهمو خير. بون باغ اكزومبل هنايا ندير string. اوكي string هنا باغ اكزومبل ماي text ايكال باغ اكزومبل هنا. داكور واش ندير بوان فيرغول مي كنت قادر هنا قادر منديرلوش ما نينيسياليزيش هنا. داكور قادر نحطو هنا ماي تكست وندير بوان فيرغول ثاني يقرا نورمال فاريابل. دونك فهمنا كيف نديكلاري الفاريابل. اوكي نعاودو نرجعو نكمل الكود. عندنا result in java. result كيف نافيشي في جافا system out println داخل print يعني print واش معناها معناها يافيشي لي يكتب لي هذه. داكور الا اذا حبيت ما نخلف سطر برك اذا ما حبيتش ما نديرش الا نورمال. انتر لي بارونتيز هادوما نقدر نحط دي غيومي ونكتب واش حاب يافيشي لي. سينو نقدر نعيط الفونكسيون كانت واجده ولا نعيط الفاريابل اللي حاطه من قبل. داكور مي هذه ما نقدرش نبراتيكيوها هنا. اللي حاب يبراتيكيها كاين دي بروغرام بزاف. كاين باغ اكزومبل كاين كليبس ولا تقدر تبراتيكيو فيه باسكو حنا راح نقراو دوكا جافا اون جينيرال. داكور ما داش واش اللي يسحقوه حنا في لوند مازال الخدمه اللي يحتاجوها في اندرويد. فهمنا؟ دونك هذه ماشي كيش تحتاج تبراتيكيوها جوست انك طافيشي برك. اوكي فوتوها. عندنا some operators. داكور عندنا شويه لي زوبيراتور نخدمو بهم في جافا.
logically and. داكور؟ هذه واش تعني and. باغ اكزومبل تكون عندي كونديسيون ندير if هاد الكونديسيون جوست and نزيد كونديسيون واحدة أخرى داكور باش نخدم لاكسيون تاعي. بعدها logically or يعني هذه هي تعني ندير or كيما قلنا نفس الشيء في الكونديسيون نقدر ندير or كونديسيون معناتها دير لي هاد لاكسيون إذا واحدة فيهم جوست دير لي كونديسيون داكور لا بغا تكون نوتر فوس. بعدها واش عندنا هذه هي logical not. واش معناتها هذه؟ معناتها نقولو return لي false إذا كان الريزلت true داكور. reverse result يعني return false if the result is true. اوكي نزيدو هنا باش نديرو equal to par exemple نديرو x equal y ماشي تاع ليكاليتي وحده نو نديرو دو تحتها عندنا not equal داكور. هذه equal to وهذه not equal معناتها x اذا ما كانش يساوي y نديرو not equal. عندنا هذه تاع superior و inferior superior equal inferior equal داكور. هذو هما تري امبورطون اللي تحتاجوهم. دونك نكملو عندنا l'instruction if. Où est l'instruction if? Utiliser l'instruction if pour spécifier un bloc du code Java exécuté si une condition est vraie. Donc, راح نديرو دي كونديسيون إذا كانوا لي كونديسيون فري نيكزيكوتو الكود تاعنا داكور البلوك تاع لي كود تاعنا. نشوفو السينتاكس تاعها if لي بارونتيز تجيب بيناتهم لا كونديسيون نحلو البلوك تاع لي كود تاعنا داكور سيمبلومون هذا هو السينتاكس تاعها. اكزومبل if عندنا لهنا 20 supérieur à 18 دير لي هذا الكود اكزيكوتي لي هذا الكود داكور بون افيشي ليه هنايا بلي 20 greater داكور. نزيدو نشوفو اللي بعدها اوكي داكور. l'instruction else السينتاكس تاعها عندنا if لا كونديسيون نديرو كونديسيون تاعنا ومن بعد اذا كانت لا كونديسيون هادي فري واش يدير يكزيكوتي لنا البلوك تاع لي كود تاعنا. else معناتها اذا كانت لا كونديسيون هادي فوس دير لي هاد لي كود داكور البلوك كود تاعي. نشوفو اكزومبل عندي انتيجر نيم عندي تايم عندي 20 اوكي. if تايم هذا اذا كان صغير على 18 افيشي لي good day. else معناتها اذا كان تايم اكبر من 18 supérieur à 18 افيشي لي good evening داكور. نروحو نتيستو في اندر ستوديو ونشوفو اوكي. باغ اكزومبل عندنا نعطيو فاريابل باغ اكزومبل نديرو معليش تايم ايكال 20 اوكي. نحلو l'instruction if كونديسيون شي لو تايم هذا اذا كان باغ اكزومبل سوبر inférieur à 18 داكور. نحل l'instruction تاع الكود هنايا باغ اكزومبل ندير system out print ln اوكي باغ اكزومبل good day داكور. معناتها قلتلو اذا كان التايم هذا صغير من 18 دير لي l'instruction هادي اوكي. كيما درت هنايا اونتر لي كيمي نقدر ندير حاجه اخرى باغ اكزومبل ندير هنا فاريابل اسمه string داكور نسميه باغ اكزومبل result ايكال باغ اكزومبل good day داكور. نغلق الفاريابل تاعي كي نجي هنايا ما نروحش نكتب انا سيزي سترينغ نقدر نعيط الفاريابل نورمال نعيط له سميتو ريزلت نعيط ريزلت داكور. تحتها نورمال نغلقو الاف تاعنا ندير else داكور else ونفتح الانستركسيون تاعي يعني اذا ما كانش انفيريور على 18 ندير لي كود هذا باغ اكزومبل افيشي لهنا جو با good اوكي. هذه هي الخدمه دوكا كان نيكزيكوتيها واش راح يدير راح يفيريفي لي الكونديسيون الاولى يلقاها فوس دونك يجي الدوزيام يلقاها بون راه في الاس دونك فري يجي افيشي لي good evening. اندر ستوديو ما نقدرش كنا نافيشيو بسيستم
outprintln باسكو حنا عندنا ليكسترنال هي اللي نقدر نافيشيو بها حنا ليسونسيال ما ان شاء الله تعرفوا اكثر مي ما حتافيشيكم حتى حاجه زايده غير لي ريزالت هذوما دونك ماش كاينش لازم تانستالو اكليبس ولا باش تيستو لي كود هذا اوكي نكملو عندنا else if داكور واش هي else if السينتاكس تاعها عندنا if كونديسيون 1 البلوك تاع لي كود تاعها else if نزيد كونديسيون واحده اخرى داكور نورمالمون الا عندكم شويه لي باز في الالغوريثميك تفهموها else if كونديسيون second condition ندير البلوك تاعها نقدر نزيد else if كونديسيون 3 4 5 داكور والتالي نكملها ب else باش يعطيني كاع لي كونديسيون اللي بقاو ويكزيكوتي لي البلوك تاعهم اذا كانوا شوف بيان سور اكزومبل عندي انت تايم 22 if تايم هذا اذا كان صغير على 10 دير لي good morning افيشي لي good morning else if تايم صغير على 20 افيشي لي good day else يعني اللي بقاو فوق ال 20 كاع اذا كان صغير على اي عدد فوق ال 20 سيستم اوت برينت الن ويشوف يجي لي good evening داكور نفس الخدمه اللي فاتت نزيدو نشوفو حاجه اخرى اللي هي الانستركسيون سويتش واش هي الانستركسيون سويتش كيما نشوفو هنايا السينتاكس تاعها ديكلارا بسويتش بون نعطيكم اكزامبل باش تفهموها اكثر باغ اكزومبل عندنا تاع المانث داكور عندنا الاكزامبل تاع الشهور باغ اكزومبل جانفي فيفري 1 2 3 4 5 حتى ل 12 نعطيه فاريابل نسميه باغ اكزومبل مانث نينيسياليزيه ونقول لوتيليزاتور ديسيزي باغ اكزومبل اذا انيسياليزيتو نقولو 3 ولا ندير سويتش ليكسبريسيون تاعي اللي هي المانث داكور نفتح لابار تاعي لي كود عندي كيس واش هو الكيس هما كيما نقولو حنا لي كا اللي يقدر يكون فيهم هاد ليكسبريسيون اسكو بابا درنا مانث كيس 1 ولا كيس 2 حتى ل 12 داكور دونك اذا كان الكيس هذا اذا كان هاد الاكس هو اللي انيسياليزا ولا هو اللي عطاه لنا لوتيليزاتور دو بوين دير لي كود تاعي و سينو كاين الكيس الاخرين داكور كاين دو شي حاجات نحكو عليهم بريك واش هي بريك معناتها اذا كانت الكيس هذه اذا كان الكود هذا هنا اذا كانت الكونديسيون هذه هنا جوست بريك ما تبقاش دير لي ما تبقاش تحوس ليها لي كود الاخرين تستيهم سي بون هنا افيشيها لي ديريكت باش تربح الوقت ليك بيان سور البروغرام تعاون بروغرام بيان سور كاين حاجه اخرى هي الديفولت واش هي الديفولت كي ندير باغ اكزومبل كاع لي كيس هذوم انا قلت لوتيليزاتور سيزي لي النومبر من 1 ل 12 داكور تاع المانث اذا سيزا واحد فيهم سي بون حتخرج له اي ريزولت من هذوم هو بالك ما يسيزيش واحد فيهم يسيزي لي 13 ولا 14 واش ندير له انا ندير له ديفولت ديفولت هذه معناتها نامبورت كال اوتر فالور دير لي هذا الكود باغ اكزومبل اذا ما افيشاليش من 1 ل 12 ديفولت دو بوين وندير له سيستم اوت برينت الن نقول له سيزي لي نعاود نقول له سيزي لي نمبر من 1 ل 12 ما يكونش سوبيريور ا 12 ولا داكور باغ اكزومبل نجي للستوديو ندير فاريابل باغ اكزومبل int باغ اكزومبل int month داكور ايكال نعطيه نيسياليزي باغ اكزومبل 3 اوكي ومن بعد تحت واش نحل سويتش تاعي اوكي سويتش واش تكون فيها الاكسبريسيون تكون فيها مونث داكور نفتح الكود تاعي داكور نحط هنا لي كا تاعي عندي كيس واش عندي 1 داكور ندير له دو بوين ونحط الكود تاعي باغ اكزومبل سيستم اوت برينت الن باغ اكزومبل داكور اذا الفاريابل تاعي ايكال 1 واش ندير افيشي ليه هذه تحتها ندير بريك اوكي نعاود نفس الشيء مع لي زوتر داكور اوكي نبدل برك هنا باغ اكزومبل 2 3 داكور 4 داكور
دونك هنا واش راح يدير؟ راح يفيريفي المات اللي انيسياليزيتو هنا، سينو اذا ما انيسياليزيتوش هنا راح ندوموندي من لوتيليزاتور، ومادام تعرفوا على لي فونكسيون كي ندوموندي من لوتيليزاتور يسيزي هو، داكور؟ ويفيريفيها هنا و سي بون يكزيكتينا الكود تاعنا. دونك كيما فهمتكم خطره تاليه كي تشوفوا الكود تاعكم مخلط ما نبقاش هنا نستخدمو بالحاجه، نقدر نجي هنايا كليك دروات، داكور؟ كليك دروات هنا نجي وين نروح بون ريفورم كود، اوكي واش يدير؟ سي بون يسكن لي الكود تاعي، داكور؟ دونك نعاودو نرجعو هنا كملنا مع الانستركسيون سويتش. دونك نعاودو نديرو ريكاب خفيف على واش درنا اليوم برك. عندنا الانتروداكسيون تاع جافا لوتيليزاسيون تاعها، بعد دخلنا في الكومنت شفنا كيف نكومونتيو، درنا لي فاريابل تاع جافا، بعدها داتا تايب، بعدها كرياسيون تاع لي فاريابل كيف نكريوهم، شفنا كيف نافيشيو ريزولت في جافا، عندنا لي زوبيراتور شفناهم كيف الانستركسيون اف خدمنا بها، جربنا الاس ثاني اس اف، اونفان خدمنا بسويتش، داكور؟ دونك هذا هو الكورس تاعنا تاع الفيديو هذا، نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله ونكمل. سلام.